البنات. ابراهيم قعد ولدي عاقل، تتعشى تتعشى ولدي. هيا اقعد عاقل ولدي باش انت تاني نحطك تتعشى، نتعشى انا والياس. يا وشيرات يا وداري ولات غوله، يا من نهاري نتعشى وحدي ونفطر وحدي. الراجل راه قلال وبقيت وحدي. الراجل اللي كنت مونسه به راح خلاني. هاي هاي السلام عمري. وعليكم السلام. السلام فاطمة. وعليكم السلام. ابراهيم هذه اوتسون، هذه ات ابراهيم اوتسون، اقعد ما تهبلنيش ابراهيم. هاك دوش لولادي، دوشت لروحي الاولى، دوشت لولادي هما الاولى، بديت لهم هما الاولى. افهم دي فيرجين، ولادي هما الاولى دوشت لهم الشيات، هما الاولى اللي بديت لهم، دوشت لهم وخليتهم يلعبوا وتعاود دخلت انا دوشت. هذا وين راني حاسه روحي مرا. غدوه ان شاء الله ربي قدرنا نصبح صايمه. غدوه ان شاء الله يجي ما عند شكون، ايه يجي ما عند شكون ما يحبسكش الصيامي غدوه. والله راني وحدي، والله راني وحدي الشيات خواتاتي. درت وصفه تاع الدنجال تاع التراكه، تعشاو بها انا ووليداتي صاي. ترى في العروبية مازال كاع ما جاش. مروح اسكت، ما غاديش ننساك، هم ننسى ولدي الصغير، هم ننسى بنتي الصغيرة. نتعشاو مع حباباتنا كاش ما تفتح لنا شوية شهية. نجيب دقيقة نجيبو شوية هريسه نتعشاو معاكم الشيرات يا البنات. كاش ما تفتح لنا شوية الشهية، وكان عندي الشهية مبلعه، ملي يروحوا كاع دارنا نبقى وحدي عندي الشهية مبلعه، عندي الشهية تتبلع. وي الله يجيبها في عصان العدو. انا تاني غدوه نصوم ان شاء الله، على ربي يقدرنا. غدوه نصبح صايمه، غدوه نصبح صايمه على ربي يقدرني. انا تاني ان شاء الله نصوم ان شاء الله. الشيء ديروا القلب غدوه نصوموا كاع في لحظة، والله ديروا القلب. نوضي دوشي كاش ما قال لك لا بغات تقولي غير كلمة تاع تطيح، قال لك الصيام كاين تاع الداء غير مقبول. والله نوضي صلي كاش ما درتي، كاش ما قلتي، كاش ما هضرتي. ماشي مشروط. خالتي فاضية البارح في المطر مع وحده، واه هذيك خالتي، قلت لك ماما وخالتي. بس بالي ها شوفي، قلبي الطاجين تاعك قلي فيه البصل، قطعي فيه البصل صغير صغير، وقطعي فيه بصل صغير صغير، وقطعي والكفته شوية غير شوية كفته قد 10000 تاع كفته ولا هيا الشيرات خواتاتي، والبصل والطماطيس. يعني كيفاش جاك الطبق سمعتي قبيل. هاي وبصل الطماطيس خليهم ينقلاو غاية الغاية، وديري لهم قد كاس شوية حروشه طماطيس تاع القطر صاي، وقلي الدنجال والبطاطا ما تقليهمش دوك القليون تاع اللي ينحرقوا، لا ما هو لاهو. فهمتي عمري؟ اوتور هيا اوتور ما هو لاهو يجي شباب. دينا نصومو ثالث عيد. والله لا اختي عندك الصح، انا خالتك شوفي ابنتي والله تقوم ايامها، يا ما كان اللي يقلع لها الدين، يا ما كان اللي يقلع لها صيامها، صيامها ما كانش اللي يقلعوا لها هيات والدنيا فنات. انا خالتي صيامها العيد. فاطمة العلي اللي يبغي يدخل بخيط ابيض كومونتي ترجعت ماشي مليحة وعشاو مبلوكيني. شكون هادو؟ شكون ميلا؟ ام سلسبيل كي راكي عمري على بالي. ام سلسبيل عرفتك في ال photo profil. شيات ما عندكم لا تدخلوا بخيط. انا حبست كل شيء، انا ما كاش اللي حبس الدعوة، انا اللي حبست الدعوة، انا اللي حبست كل شيء. وقلتها وعاودتها، قلت لكم وعاودتها لكم، قلت لكم الشيرات خواتاتي الشعب راه يعرف كل شيء الشعب، فهمتوا؟ ومن بعد تخلطيهم وتخليهم ينقلوا في الاخر في داك. ما تدخلش روحك. ايوا هذه هي. الشعب راه يعرف، الشعب راه يشوف بعينه وساكت. انا تاع قلتها لكم، قلتها في التيك توك، قلت لكم الشيات خواتاتي، الشعب راه يعرف. يا فاطمة علاه نشعت روحها من فلانه، ولا فلانه علاه نشعت روحها من فاطمة، ولا الاخرى علاه نشعت روحها فاطمة. هي صحة لاخاطش فلانه وفلانه وفلانه راهم في رحبه، اما فلانه عندها الصح مين نشعت روحها، ولا فلانه علاه نشعت روحها من فاطمة خاطر فاطمة راهي مع فلانه، لا فلانه عندها الصح تنشع روحها، ماهيش باغي ماشي كيما هكا. فهمتوا؟ خلينا حد للعلاقة، كل واحد يعيش حياته، كل واحد يشوف روحه. والله العظيم يا الصحبة بزاف ما مليحة والله، اكثرية في الغربة. ماشي غاية، واحد ما يدخلش روحو يتفرجوا. الشعب حسباتو ما راهش عارف كل شيء، الشعب كان عارف كل شيء ودار بالنح، راهم عارفين شكون المليح وشكون الدوني وشكون. انا معليش، انا ماشي مليحة، انا اللي نقولها لكم. فاطمة ساي سكتي لا غير انا ما ديروني ماشي مليحة، ديروني ما نتعاشرش، ديروني ندور على مولايا، ديروني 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 ديروني. فهمتوا خواتاتي؟ معليش كل واحد يدبر راسو. ايوا اختي، ديروني ماشي مليحة، ديروني دونية، ديروني ما نتعاشرش، معليش راني مسامحتكم. فهمتوا؟ راني مسامحتكم. خرجت في live هضرت على وحده، خرجت في live على معنات على وحده، قعدت نحمضر ونهود. صرت بابا عنده الصح، قال لي فاطمة بنتي اشتراكي تشكلي، اشتراكي تشكلي. قال لي فاطمة بنتي، قلت لكم اللي تجبد لي اسماوات تتبلوكا ميمي bloque. قلت لكم تاع بابا قال لي فاطمة شكي تشكلي بنتي، قال لي مشيت لها في دارك وليداتك، وليداتك قال لي وراجلك ياه شكيت. قلت له بابا خويا كلمة شابه قلتها لي، قال لي فاطمة ما عندكش زهر قعدي وحدك، قال لي وانتي لسانك هو اللي بك وقعدي وحدك. انا ما تسامحت مع حتى وحده، لكن تقولي درنا groupe واتساب، انا ما تسامحت مع حتى وحده وما سمعوش من عندي كلمة راكم مسامحين، parce que اللي داروا فيا ماشي قليل. كذب عليك الكاذب، داروا groupe واتساب واحد. انايا ما طلبت السماح من اي طفله، تخرج طفله دروك تقول فاطمة انا طلبت منها السماح، دخلوني حتى مع ديك اللي مدابزه معاها، هي طلبت السماح وانا ما طلبتش السماح. انا خرجت من ال live، خرجت من ال groupe، انا ال groupe خرجت منه. فهمتوا؟ انا ال groupe خرجت منه، خليتهم هما طالعين يهضروا وانا خرجت منه groupe. انا ما جبت، ما طلبتش السماح من اي طفله. يكذب عليك يقول لك بلي طلبنا السماح وهدينا الدعوة، انا في روحي هديت الدعوة. انا في groupe ما دخلتش وما خليتهم يهضروا وانا خرجت. من طلبوا السماح هوت، من جاو يطلبوا السماح من بعضياتهم نزلت انا نطلب السماح على ستيني مهبوله. ما نعيشوش برك، ما نعيشوش برك، راني نقول فيها ونعاود، ما نعيشوش برك. اللي طلعت السماح وين طلبتها في ال privé، عيشوش طلبت منها السماح في ال privé بيني وبينها، هي طلبت مني السماح وانا طلبت منها السماح. نقطة الى السطر. il faut دخلوني في ال groupe وسمعوني وسخ ودنيا وطيحوا لي من السروال لتحت، ينعلبوه ال groupe وينعلبوه طلب السماح. خلي البير مخطاه، مانيش باغي نتقيا. تمام. طيحوا لي انا، دخلوني في groupe وسمعوني وسخ ودنيا، دخلوني في groupe وانا سمعت وسخ ودنيا، طيحوا لي من السروال اللي تحت في ال groupe. انا من نيتكم؟ انا ما نطلبش السماح، انا السماح عند ربي، عند الله تخلق الخصوم، ما نطلبش السماح، السماح عند ربي. طلبت من السماح ما نعيشوش، parce que علاش انا ظالمتها انسان، انا ماشي ظالمتها وما نطلبش منها السماح، عند ربي نتقابلوا. عيشوش طلبت منها السماح parce que انا اللي ظلمتها، انا كنت في moment مقود وشفتها في طريقي دمرتها معاهم. هذيك برك الانسانة الوحيدة اللي طلبت منها السماح، ومن هذا المنبر نقولها سمحي لي، علاش انا غلطت في حقها. وبقات بيناتنا سلام سلام، كي راكي اختي بصاي، نقطة الى السطر. هكا باش تعرفوا يكذب عليكم الكاذب اللي يقول لكم فاطمة قعدت في ال groupe وطلبت السماح، يكذبوا عليكم. انا ما طلبتش السماح. وخلطتهم. انا مانيش نجبدكم في الاسماوات، ما كاش اللي قال هضرت، ما كاش اللي قال هضرت. انايا شيرات خواتاتي نشعت روحي. انا من دخلوني في groupe وطيحت لي وحده طيحت لي من السروال لتحت، ضربت لي الطبطوبه في راسي. انا اللي وصلت روحي، انا اللي وصلت روحي. طيحوا لي بما عندي الصح نستاهل. ناديه قلت لكم اللي تجبد اسم تاع طفله تتبلوكه، ما خاصنيش اسماوات، فهمتوا؟ شاك ديري فاطمة يطيحوا لك. دابا عليك اختي دخلت انا كاع في groupe تاع ميساج، وقيلا راهم فيهم ولا مازالوا فيهم، والله ماني عارفه، انا خرجت منه. انايا بغيت ن éviter كاع الناس من حياتي، انا كاش لي éviter ني، انا بغيت ن éviter الناس، بغيت ن éviter الصداع، بغيت ن éviter الهضرة، بغيت ن éviter قالت، بغيت ن éviter هادو les groupes، روحي نتسامحوا، روحي منا. هادو les groupes والله ما ملاح، تجيبوا لك المشاكل. خصنيش يجيبوا لك غير المشاكل ويجيبوا لك الصداع، فهمتي؟ انا نتسامح معاها باش غدوه راه تهضر معايا من على البوس السماح، الا انا نتسامح معاها باش غدوه راه نتلاقى بها من على البوس السماح، الا انا نتسامح معاها باش غدوه راه نبارطاجيها مع عندنا على البوس السماح، ولا انا نتسامح معاها باش غدوه راه تبقى تعيط لي في التليفون انا على البوس السماح، ولا نتسامح معاها باش غدوه راه تقول لي جاية عندك لدارك انا على البوس السماح، نقعدوا هكا خير. ما تجبديني ما نجبدك و c'est bon، عند ربي نتسامحوا بلا ما تحصي. والله نتسامح مع حتى واحد، لو نتسامح معاك غدوه راه تبقى تعيط لك وتسامحنا يا كي راكي نتلاقى يديروا contrat. لا خايتي خليني هكا وحدي. ما كان حتى مشكل، ما عندي حتى مشكل. نتوما اللي راكم ديروا في المشاكل الشيرات خياتي. انا والله ما عندي مشكل، انا راني نحل معاكم لايفات نضحكوا ونلعبوا هاك. ما تهضر في راسك والله ما عندي مشكل مع انسان، والله تحاسبوني بربي. وهذا الخير نجداكم، هذا الخير اللي راني نعمل فيه نجداكم، هذا الخير ننعم به، هذا الخير نتكفل به، نتكفل به. ما عندي مشكل مع اي انسان، اي انسان. راكم تجبدوا في اسمها هنايا، ما عندي مشكلة، ما عندي مشكلة معاها. انا بغيت ن éviter على روحي، ما عندي مشكلة مع اي انسانه. انا باغية ن éviter، انا باغية نقعد براسي. غلطت حياتي من خالطت الناس، غلطت حياتي من دخلت ناس في حياتي. تقولي الغربة وما عندك حتى واحد، لا غربه وحدك، وحدك. نهار اللي تفرحي فرحي وحدك، ونهار اللي تبكي بكي وحدك، ونهار اللي كلشي وحدك. بالفيلم تاع العمر. كلشي وحدك. راح بابا راح. انا نتوفى الليل وعلى النهار باش نروح للجزائر. انا راني نحاول في اهات، قلت لها نروحوا والله العظيم انا نعيشوا علامة في الجزائر، ومني عارفه بلي نعيش علامة في الجزائر، مهنية راسي في الجزائر خير. راني قاعدة في الجزائر، خطره مع راجلي في سطيف، خطره في مستغالين، تجيني خدمة نروح نخدم، تجيني من نروح صاي راني غاية لاباس. والله انا نطلب في ربي، نطلب في ربي اهات يقبل. قولوا لي يا ربي فاطمة اهات يقبل لك، parce que صاحبو راه رايح le 28. قلت لكم قلت صاحبو هذا لانت رايح le 28، سما هو اللي غادي يشوف الدعوة كي دايرة، واذا عجباتو يعيط لنا. يا ربي نروح للجزائر يا رب. يا ربي نروح للجزائر يا ربي. بصح الشيرات ما راني ما عندي مشكلة مع اي انسان، فهموا، ما عندي مشكلة مع اي انسان. انا راني باغي نقعد براسي، تسالوني هم بيدخلوا في حياتي. فاطمة على كي باغي تقعدي وحدك؟ ان شاء الله تسكني في بلادك، اللهم امين يا رب. درت برانيه تاع الدنجال بصح تاع الترك ماشي تاع الجزائر. اواحي مرحبا بكم والله. داري ولادي وراجلي ونقطة الى السطر. على ما كون نعيش في الجزائر. علاش خلصت تركيا احسن؟ لا خيتي خلينا نروحو للجزائر. نروحو ما خيتي انا والله راني باغية نوقع، راني غنحاول فيه. قال لي والو parce que علاش لازم يروح يسني على contrat تاع 3 mois، فهمتوا؟ تمني يروح لازم يسني على contrat تاع 3 mois. قال لي لا، قال لي لا ما نروحش، قال لي حتى نعرف الدعوة كي دايرة. ان شاء الله انقرة صافي ما قديتش والو في فاطمة، ما انقرة ما فيها والو. البارح رحت لاسطنبول، حنا رانا في الخرا والله اختي سمحي لي. البارح رحت لاسطنبول، حنا انقرة مع انقرة ما وليش كاع تبان، انقرة ما تبانش مع اسطنبول. عاداكو اسطنبول ما حوستش فيها غاية، غادي ندير لها نهار نروح نحوس فيها غاية غاية. اسطنبول لازم تحوسي فيها، يلقى لها مباته، يلقى لك دبري لوتيل ولا تروحي تباتي فيه. برك على خوك، برك على خوك، برك على خوك، برك على خوك ابراهيم. التركي على جال دراهم يروح للموزمبيق. كي على التركي كيفاش يخلي والدي ويخلي دار، يعبدوا الدراهم هم حوسوا ما. ان شاء الله بالك تتقدري، غير دعيوا لي معاكم الصايم. بنت عبدو شكون هادو اللي دابست معاهم؟ شكون يا بنت عبدو؟ يا بنت عبدو الله يعطيك مصيبة يا بنت عبدو، شكون هادو اللي دابست معاهم؟ نتوما مقودين في رسانكم وقيله. وحده بغات éviter على الناس، بغات éviter المشاكل، بغات éviter على روحها، سمع عندكم دابست معاهم. الله يعطيك مصيبة بنيتي، الله يعطيك ضربه اللي تضربك بنيتي، ضربه ربانية كما قالت لك ماما. سما وحده باغية تبعد على الناس، باغية éviter المشاكل، باغية éviter الهضاير، باغية éviter الجمايع، باغية تلها في دارها، باغية تلها في ولادها، باغية تلها في عندكم. لا ما تتعاشرش وعادت كاع الناس. ردوني ما نتعاشرش يا سيدي، معليش ما نتعاشرش انايا، المهم خطوني في راسي، المهم هنوني. واه خويا واه خويا واه سيدي، الله عليا البلا ولا نجيك. دابزتهم كاع. شكون هادو؟ شكون هادو اللي دابزت المعسله؟ تخرج وحده وتقول لك دابزتني. شكون هادو اللي دابزتهم؟ راني على دروك. شكون؟ ما كان حتى واحد. انا بغيت éviter، انا مانيش باغي نهضر مع الناس، انا اللي باغي نقعد وحدي. يا اختي وتسالوني ولا؟ طلعت لي في راسي باغي نقعد وحدي، مكاش لساني. خرجت هضرت معنيت، قلت كلمة على فلانه ولا فلانه، ما قلت والو. نتوما صحاب ال commentaire، نتوما نميمة، نتوما صحاب les commentaires نميمة، وما راكمش قادرين قعوا من بعو، ما راكم قادرين قعوا من بعو. ديت قرار احسن قرار. رزقي او تسالوني داروك اي اروحوا بنات الصيف ان شاء الله لك ربي قدرنا. ياه حكري زكي ولا نبكي، حاشاكم وحاشا المصمتين وحاشا الناس اللي يتفرج فيا. زعما كيما هكا راكم باغيين كيما هكا، خبروني راكم باغيين كيما هكا. حاشا المصمتين الا بغيتو ربي، وكان قلت غدوه ان شاء الله نصبح صايمه نعاود نصلي ندوش ولا شتاه. هاو الشوالي هذا خطا يقولوا لي فاطمة نتوما واعرين، نتوما وجه غلاس وجه ملاس وجه تقابلوا به الناس، نتوما صحاب les commentaires اللي تدوا الهضرة. فاطمة حنا انا تسحفوني، فاطمة اختي قعدي وحدك، فاطمة évitez على روحك المشاكل، فاطمة حبسي، فاطمة ما تزيديش تهضري مع الناس، فاطمة من انا خديتها كم دروك عليها ما تتعاشريش. يا زكية هاو قلتوا لي نتوما، قلتوا لي كي من هكا، قلتوا لي فاطمة قعدي وحدك، وفاطمة خطيك من الشيرات، وفاطمة خطيك من الصحابات، وعندك اختك ما قلتوها ليش؟ قولوا الله يعينك ويقويك ربي يخليك. ما قلتوها ليش؟ قولوا لي ما قلتوليش عندك اختك وعندك سليمة بنت خالتك بزاف عليك، ما قلتوها ليش؟ دروك درتو عليا زعما من انا درت على رايكم درتو عليا. قولوا سما كي من هكا، سما درتو عليا، درتو لي الضامه، لعبتو معايا الضامه. ديروا منك في طاطا فاضية. واخا مين درت زعما على رايهم وقلت انا متتبعين تاوعي كاع كبارات ومتثقفات وفاهمين وعندهم الصح وبالصح مساكين ما يبغوليش المشاكل، وقالوا لي فاطمة خطيك، وفاطمة عندك اختك في الغربة، فاطمة على كديري هكا، وفاطمة على كتهضري هكا. دروك عاودتو درتو عليا حناطه منيت ومنيتي حناط تا منيتي شتي نقولكم، ما عندي ما نقولكم، ما عندي ما ندعي عليكم. غير اسماء وسليمه الباقي روحوا. واخيتي داروا عليا ميلا، هاو داروا عليا. هاو ركت ولدي بصوتي ويا حي عليا. هاوك ولدي رقد ب la voix تاعي وعلى ولدي خيي، وعلى ولدي خيي. هاو رواحه ولدي خيي، بدك نديك ترقد في بلاصتك. اطلع درتي لي قلب غادي نحك الدوش، نوضي نحكيه مو فيا. كلتي انا شتو مسكين parce que ما كاينش. لا الله يعطيك حلاطه وليد. واش ندير؟ امساك شو تاكلي؟ كولي الحاجة اللي طيحها الكرش. والله ما نعرف راكي بالكرش ما نطيق نقول لك حتى حاجة. باهي اوه غدوه شنو باغي ندير السوفلي. غدوه شنو ندير معاكم السوفلي، غدوه شنو ندير حريره والسوفلي. ما ندير حتى حاجة في الفطور غدوه، حريره والسوفلي بصح. وبزاف عليا. كون ندير حاجة واحدة اخرى ما ناكلش، ندير حريره والسوفلي غدوه للفطور. وراهم راهي عندي زوج سبالات، هذه السباله تاعنا وهذه تاع اللي تصفي الماء، ولا كسموها الفلتره، وقيله سموها الفلتره، داك النهار قالوا سموها الفلتره. هذه عمرها تصفي الماء ونشرب منها الماء. غدوه بيت صومي غير ديري live، زعما بغيت ندير معاكم السوفليه. انا غدوه شراه السوفلي وحريره، ولا ما ندير حاجة ما نديرش عليكم. السوفلي حريره بزاف. نغسل له معليش، بندير السنة، سنة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه افضل الصلاة والسلام. ها السنة. على فاطمة اللي حسبت الطبسي باللايف، شنو تقول كيف من زمان. قولوا معليش راكم سامحين. فاطمة فاش غيرتك فاطمة فاش؟ هاي بالكرش ما طيقش تشرب. خطيها ما نعرفهاش تاني، ديري فتنة وانا قليل الزهر، فاني ندير فتنة. لا لا الجيران علاه ميله تاع نميمة، راكم غالطين فيها. هذه ماشي ميله تاع اللي عند المعسله، لا هذه ماشي ميله تاع الجهة الزوجة، هذه واحدة اخرى. باينة ماكلتك بنينه، وانا ماكلتي بنينه. شوفي قسما بالله زعما ماشي راني نشكر في روحي ولا، والله العظيم الا ماكلتي شابه، ماكلتي حلوة. نحبش ما نحبش. بنتي قالت لي نبغيها بصح طيحت عندها 5 سنين. فهمتكش فاطمة، تنقلش صحة. فاطمة غادي تبدي الصوم غدوه ان شاء الله. شحال فيك؟ 8 ايام، فيه 7 ايام ونهار تاع اللي هوت به للجزائر. يعطيك الصحة ربي يخليك. زيدي السلطة من الحريره والسفلي، والله ما ناكل السلطة عمري اختي. وحميله ما نطيقش نشوف، كون نشوف نخرج كاع. حنا عمتي روحوا مساكين، لقيت واحد يختار وديه في الخزانة ما كان تغسليه. صفرا شهيتينا نوض نطيب. شوف دوك شوفوا هذا الدنجال يجي روعه، يجي خير من، يجي خير من الدنجال تاعنا، خير من البرانيه تاعنا اللي البرانيه تجي مزيته وتجي مجقجقه. شوفوا الشيلات خواتاتي، قلبوا الدنجال تقلوه normal بصح، والبطاطا فاني دواري دواري بصح، ما تقلوهمش تقلوهم حتى يحمروا، لا تقليهم غير هكا، غير يولوا ماشي يولوا حمر كيما حنا نقولوا. شفتوا الدنجال يصفار هكا يتبان، صاي باللي طاب، قلعيه على جهة وزيدي البطاطا فاني. قالوا لك عطينا la recette ما بين عطيها لهم عمري. هيا وزيدي البطاطا فاني، ماشي تحمريها normal بيضة هكا وقلعيها. قضبي الطاجين تاعك، قضبي فيه البصل، قطعية طرف صغار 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 صغار، وقضبي الطوماطي صغار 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 صغار، وقضبي ال viande hachée غير حطنا viande hachée غير هكا قد 10,000 viande hachée ولا قد 20,000، غير قد ما يطلق البنه. ال viande hachée ماشي بزاف، انا viande hachée تاع قداه درت شي خواتاتي، درت هكا واحد الحبنه هكا كانت عندي مدورة، درتها غير فتاتها تاع viande hachée. limonade ما فيهاش الغاز، تحسبوها فيها الغاز ولا شربتها قرقرتها، ما فيهاش الغاز والله. لا هي لا بلوكيت شكون. ايا قلت لكم شيرات خواتاتي، خلوني نكمل لكم براني. ومن بعد كي تقدبيهم تخليهم ينقلاو غاية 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 غاية. ومن بعد كي ديري الحرور، ما ديريش قراوز، ديري الحرور وديري الطوماطيس تاع القوطي، مغرفه هكا صغيرة طوماطيس تاع القوطي، وديري قد كاس ما هكا ولا شوية زوج ولا كاس ما. بعد كي داك الدجاج والبطاطا اللي تقليهم قيسيهم تما، اللي تقليهم قيسيهم تما، وخليهم خلي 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 حتى ينشف داك الدجاج والبطاطا. تعرفوا ترديه كي الكراطه، تعرفوا يجي شباب. عادك انا ما رفدتهاش غاية. ييه مايا جالي اللي تحب ماكلتها تجي بنينه تحك يديها. ييه سي. ليما. حي مايا هكا تبردي، كسرتو الحشمة. حي الحشمة راحت. اللحم كي ديرو تخلوه ينقلى، اللحم تخلوه ينقلى مع البطاطا والبصل، مع الطوماطيس والبصل. انتي مجاهريه فاطمه؟ انا مجاهريه عمري، مجاهر تاع ينايرو. انا يا كريستال حلبت انتي فيسبوكك، تفكرت الوليدات تاع تهربكم يماكم الحمى بالزوج يخلصوا 3 ويهربوا. والله العظيم يا علاه ما رديتيش؟ انت مجاهريه؟ وا عمري مجاهريه يا مولات السردوك الجيلات، يا مولات السردوك الجيلات تبهديله. بورك العنابي بصحتك عمري، بورك درتها مع جيت عندي سينما راه في الكوشة. غدوه نقيسه ولا دوكا نقيسه. كاين هنايا عندنا سنابل اغا، سنبل اغا، راني على ميله لقيتها في شحال من live تهضر فيه كيما كمال بالقصير. تشوفي capture انا مجاهريه ما على بالي عمري. هذيك مريضه، هذيك طلبت مني الله، طلبت مني السمح في ال live تاعها. شكون اللي كان في ال live تاعها؟ قسما بالله ماني نكذب عليكم، هذيك طلبت مني في ال live تاعها، طلبت مني السماح. هي من بعد كي ناس مطلعه فيديو تاع الناس يعايروا فيا، هذيك اللي دابست معاها، هذيك كانكم عارفينها تاع عمي موسى، هي مطلعه الفيديو تاعها في التيك توك ملي كانت تعاير فيا، مطلعه الفيديو تاعها من تعاير فيا وتقولي الشح تستاهلي. هي عرفتها بلي مريضه مسكينه. شكون اللي كان طلبت مني السماح وقالت لي السماح ومعليش ورانا خواتات وكاع. مارجي مارجي مامان، انتي بروحك تعرفي شتا كاين هنا، غادي تعرفي شتا كاين هنا، غادي تعرفي شتا كاين، ماشي حتى نقولوا باع تعرفوا شتا كاين. فهمتوا خواتاتي؟ صاي انا تعرفوا على تقول لكم فاطمة باعوا، صاي تعرفوا. ياك توليش شكون اللي جبد على وحده؟ قال لك العبد الحقاني الناس كل تعاديه والمنافق الناس كل تساميه. اختي واه خيتي كلمة شابه قلتيها، انا شفتك كنسمع منك. لا زعما نقول سليمة ديك مخرخره هذيك مطرطقه مطرطره هذيك زعما هذيك normal، فهمتوا؟ زعما غير راني نوصل لكم، هي زعما قلت لكم بلي زعما هذيك انسانه مريضه، صاي انا عرفتها بلي مريضه. انا يجيبوا بيا الوقت كيتك في ريتك حتى سالو، يجيبوا بيا الوقت. انا كي راكي غاطه سهر سهره ولا ما داك يسموك، والله كي غاطه خيتي انا ما عندهم ما يجيبوا بيا الوقت. انا نكوبي ال live ننساهم كاع شتا كانوا يقولوا. هي دخلت خالتي قالت لي صاي فاطمة، واه نيشان الفتنة، الفتنة اشد من القتل والله. والله لا هي ميله راني عاقلتها غاية كيما كامل بالقصير. لا والله راكي غالطه فيها، راكي غالطه فيها حواجه. والله ما على بالي اميره عمري. لا خالتي طاقتي راهي شابه مزينتها، داري راهي تشعل شعيل، وريحه la javel وريحه الكريزي، والله ما نطيح كيما قال الشاعره شغلبات انا ديتو ويل الجلاليه. وديك النهار طلعت قالها لهم تريد تروحها تعرفي شي مريضه هذيك مطقطقه. يولي يجيبو ياه ياه. والله ماني نجبد على حتى واحد. نقولكم حاجة خواتاتي، راني في وقت نحوس نكمل chambre ولادي، نحوس نكمل ال chambre الزوجة مازال ما كملتلهاش tapis ها ومازال راه عندي بزاف امورات في راسي. والله ما راني قاعدة مانيش قاعدة ندي وجيب الهضرة، ما نقولش شي تاع والله ماني عاقلة عليه، وقيله 4 ملايين زياد. انا ما تصالحت مع حتى وحده، انا ما تصالحت مع حتى انسانه، انا نقول لكم فيها ما تصالحت مع حتى انسانه. ما كاش اللي يكذب عليكم ويقول لكم بلي تصالحنا، انا ما تصالحت مع حتى انسان، فهمتوا؟ هكا باش تعرفوا انا نوخر يديا من جهة تاع ال groupe تاع تصالحنا، انا ما تسامحت مع حتى انسان. واللي كانوا في ال groupe كانوا شاهدين، روحوا قولوا شو كانت في ال groupe، قولها est-ce que فاطمة في ال groupe تسامحت معاهم، ما تسامحت. انا خرجت راجلي داري التليفون، ما يسمعهم يطيحوا راجلي داري التليفون، سمعني نزقي وكاع دالي التليفون داك النهار. ما تسامحت مع حتى انسانه انا، هكا باش تكونوا واقعيين وانتم عارفوا وحدكم وتفهموا وحدكم. قدنا les abonnés الاوفياء، ربي يخليكم ليا خواتاتي، فهمتوا الشيء هذا؟ أنا فاطمة ولاد شافها متشرفين أم أولادي. نيشان أختي سهرة، نيشان صاي سارة. شحال الساعة عندكم؟ حنا فايتينكم 2 سوايع. إبراهيم رقد بكري اليوم. ربي يخليك. لا راني غاية لاباس. فاطمة اللي يقولوا لي ضوني فتنت واحد مقلادي. ماني كتوقعوا من بها. إلياس راه يقرا. إلياس شوف شوف إلياس شوف. أنا باغي يرقد، وهذا تاني وقيلا باغي يرقد ويخلوني وحدي نقرا الاتيجي. دوك يطول باش يجي. هيا بلاش، هيا بلاش. انا رسلتهم لك شما انا عمري. البنات انا خليكم دروك نروح نرقد هذا. نتلاقاو في ساعة الخير. باي باي.